نصيحة لوجه الله فقط، يعني من عند خوكم هيثم. اقرا خاوتي، اقرا، راك كبير صغير، يعني هذه ما تقدر تفوت الفيديو هذا ولادك يشوفوه. اقرا علاه باش ما يجيش نهار تريح في جماعة ما تلقاش باش تناقش المستوى الدراسي تاعك، هذه الاولى. واقرا باش كي تحب مثلا نجحت في حياتك، نجحت ولا فشلت، لا فشلت، العلم لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، من الاخر. واللي قاري قاري واللي ماشي قاري ماشي قاري. مانيش نقول خاوتي هاك ولا هاك، même راك كبير فاتك القطار تاع الدراسة، نخرجوا نتاع اللي قاري قاري واللي مش قاري مش قاري. معليش تعلم لغات، علاه تسافر مثلا تروح تجيب سلعه مثلا الصين، درك الناس كلها تروح للصين. الصين ملي كانت معروفة بالتجارة فيها، لكن باش يتعامل، ما قلتلكش تعلم اللغة الصينية، تعلم الانجليزية خويا العزيز، تفك روحك، تعلم هكا، اقرا، تثقف، حوس، دير، ما تبقاش في دائرة يعني الجهل وتشجع في الجهل باش ما يقولوا لا لا، اقرا، اسعى، و كما نقولوا لازم ديما تحوس انك تطور من ذاتك من نفسك، علاه تنفعك، تعلم حوايج. مهم اقرا خاوتي، انا ننصحكم ديما اقرا. لاش تراك كبيرة معليش، اللي ما يعرفش مثلا اللغة الانجليزية يتعلم، تنفعك خويا العزيز، تنفعك في حياتك، باش ما يجيش نهار وتقول للاخر علاوه روح ترجم لي في دقيقة.